الدراري en panne شيروا عليهم بالحجر من الفوق، ولاد خريبكه من فوق القنطرة خلاوهم خرجوا من القنطرة موجدين ليهم، عارفين هذيك الطريق هي اللي غيدوزوا منها، وجدوا ليهم الكياس والفوق والحجر، ها خلاوهم دازوا خرجوا الريوس ديال الطوموبيله وبركوا كيشيروا عليهم بالحجر. كيما وصلت عطيتهم الحل المدني، سولوني واش تبات هادي، عطيتهم، قالوا لي ولدك راه ما عنده حتى شي حاجة، حتى شي علاقة ما عنده. واحد فيهم امني قال لي راه كنعرفك، انت ولد الحي، انا راه ولد الحي، انت هو اللي كتبيع وتشري تما كاين في الحي في البلاصة الفلانية، وسمى لي شي سميات ديال شي ناس كاينين تما كاينه. صافي تيقتو، قلت صافي الله، امنت راسي، قلت صافي جاب لي الله من زعما غيوقف لي في جنب ولدي. قال لي انا ما عنده حتى شي حاجة، راه غدا الاثنين غادي تدي معاك ولدك. غدا الاثنين كنتسنى في ولدي نديه معايا، ما كاين لا هادي، ما حتى واحد ما دوا معايا. عاوتاني صيفطوا لي هاد السيد اللي قلت لك امنته وقلت ليه هو اللي دار لي هاد القالب كامل وهاد الفيلم كامل باش ولدي هكاك بغاو يسدوا به واحد الثقبه. شي واحد هو اللي فاعل هاد الفعلة، ولدي ما عندوش علاقة بهاد الشيء. ولدي كيقولوا ولدي هانتوما دخلتوا عندي وهانتوما شفتوا الحالة ديالي كي دايرة. وكيل الملك قال لي ولدك ها هو معترف. كيقول لي ولدي انا والبابا والله ما معترف، والله ما مدير بابا، راه هما اللي قالوا لي في الطريق علاش جابوه بوحدو وما جابونيش معاه انايا، علاش جابوه بوحدو وما جابونيش، فهمتي؟ باش يقولوا ليه قول هذاك الشيء اللي قال لك ال commissaire لداخل. نتفاجئوا بالبوليسي كيعيط على راجلي، دخلو تعالى تسيني على واحد الالتزام باش ولدك ما يبقاش يتبع الراجع، باش ولدك ما يبقاش يتبع الراجل، لان الراجل ما غادا تفيدو، ما غادا تعطيه. كيشدوا الدراري بحال ما هكا كيكرهوهم في الفريق ديالهم. واش الدري دمو راجاوي، راه حوايجو خضرين. النهار اللي بغيت نفرش انايا وقال لي ماما كنا درتي طلامط خضرين، راه الدري عندي مسطي على الراجل. هذا الدري سيمانه هو كيجمع ديك الثمن، يقدر ديك 100 درهم 1400 باش يخلصها من ال trafic باش تمشي لل terrain، باش بنادم نقول لك هذاك الدري شرا visée وقت هذاك السيد، ما كايناش هادشي، حيت visée راه غالي بزاف. ملي كنعرفوا الدري درويش باقي كيقرا، باقي بزاف، باقي حتى هو باغي يقرا، باغي يزدارم، حيت كنشوف دارهم ساكن راه ما بحالهمش، ما قدرش يقتل هاد السيد. نطلب من جلالة الملك ومن الرجاويين يوقفوا مع ولدي، راه مظلوم، راه مظلوم، راه سدوا به واحد الثغرة. شوف الناس اللي مشدودين معاه، راه خريبكه كاملة عارفه باللي ولدي راه مظلوم، راه البوليس هما هذوك اللي امروا ليه، راه عارفين ولدي مظلوم، راه كلشي عارف ولدي مظلوم، راه سدوا به حيت انا فقير وما عنديش، صافي راه داروا لي هذا القالب. كنطلبوا صاحب الجلاله يدير واحد الالتفاته، لان كاينه شي يد خفيه دارت هذا الشيء ليا ولا للمراة، هي سكتوها بان راه شدوا القاتل وانا راه ضحوا ليا بولدي. عارف انا حمزة درويش ما عجبت لا صداع ولا ما كيدير صداع لا والو، باغي يلعب كره، باغي.